سالت دموع أحمد حفيد اللي لهم طيب وجاه. قلت الدموع الترجم اللي مستحيل إيه ترجمه، هاجوس شاعر لو تناقل شعره كبار الرواه بعض المواقف يستحي عن وصفها حبر قلمه. سالت دموع أحمد حفيد اللي لهم طيب وجاه. قلت الدموع الترجم اللي مستحيل يترجمه، هاجوس شاعر لو تناقل شعره كبار الرواه بعض المواقف يستحي عن وصفها حبر أقلمه. والله يا أحمد لو تعرف الصدر هذا وش وراه، وراه حزن لو بغيت أكتمه وشلون أكتمه. حزني على راشد هو أغلى حزن، وأنا من نباه الطيب أوصيت العيون إنها بدمعي تكرمه. لو الحزن يقدر يرده ما ذخر جفني بكاه. حزنت لين الشمس تصبح في عيوني مظلمة، لو أتمنى شيء من دنيا الفناء كان المناه، أن العمر يقسم بين اثنين حتى أقسمه، وأعطيه نص العمر وأشوفه على قيد الحياة، وأعلمه وش كبر قدره في الصدر وأعلمه أنه هنا في القلب لين العمر ياصل منتهاه، واني أحارب حزني بذكره وطيبه وأهزمه أهزمه قدام العرب، وتحسب ان قلبي حصاه، وانصرت بالحالي كوى كبدي بحامي ميسمه، وحس بالكيف وسط القلب من كل اتجاهه كابر بعزه، ونفسي للحزن مستسلمه في كل دار زرتها لي أطيب الذكرى معاه، لكنها صارت بعد فرقاه ذكرى مؤلمة. واللي يفاخر بين خلق الله بكثرة أصدقاه، إن كان ما يفهم مصير النايبات اتفهمه، والنعم في الصاحب لكن الأخ يفرق مستواه عن مستوى صديقك اللي يحشمك أو تحشمه. الصاحب في لحظة غضبه يضيع طيبه في رداه، يبيع حبك برخص الأثمان مهما تخدمه، وأخوك ما يقدر يبيعه لأنه أصلا ما شراه. خلق وحبك وسط خفاقه ويجري في دمه يزعل، لكن لا قلت له يا أخوي يحتضنك رضاه. دائم أحاسيس الأخوة بالمحبة تلهمه، كلمة أخي من فم أخي أجمل ما تنطقها الشفاه. كلمة أخي من فم أخي أجمل ما تنطقه الشفاه، لأن منبعها خفوقه قبل ينطقها فمه. ليت القبر يعرف مقام اللي دفنا في ثراه، يا معظمة حي وهو ميت بعد، يا معظمة ما عاد لك يا أحمد ولا لي غير ندعي في الصلاة، ونقول يا راحم عبيدك من عذابك تعصمه. قبله جنود بلادنا ضحوا لجل تذعن عداه، الله يصبرنا على فرقاه والله يرحمه.